مدعي الصلاة صل واخشعي لله كي تصدق فيما تدعي، تأتي بها صحيحة الظواهر لكنها معلولة السرائر، تقيم صلبا كالعمود قائما وترسل القلب الغفول سائما، ما تبتغي بهذه الصلاة إلا التحلي بحلى التقات، لكي يقال عابد منيب بئس النصيب ذلك النصيب، أخلص له فيها وفي كل العمل، فالحظ في إخلاصها فوق الأمل، أفي الصلاة وهي للدين عمد، تصدك الأكوان عن وجه الصمد، قف وقفة العبد على باب الملك، قف وقفة العبد على باب الملك، ليس الذي تلهو به بمشترك.